Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم إن شاء الله نحاول نديو على la partie الثانية ou bien c'est الثالثة, c'est le off page optimization ديال le pack SEO ديالنا إن شاء الله. Donc, بالنسبة لل off page optimization كتدور كاملة على لي باكلينك et aussi على لي باكلينك دو spam, على كيفاش نقدو اننا نجيبو دي سينيو دو كونفيونس باش جوجل يثيق فيكم اكثر. Donc, par exemple ici, je suis maintenant sur Ahrefs. Vous pouvez aussi utiliser SEMrush. Donc هنايا شنو هو الباكلينك؟ الباكلينك tout simplement هو اننا باش اننا نقدو ان جوجل يثيق فينا اكثر. داكا وباش يثيق فينا اكثر كاين واحد لو سكور اللي سميتو البيج رانك اللي فيه بزاف ديال لي ميتريك باش كيتحسب. ما كاينش هي باكلينك مي الباكلينك بارمي لي فاكتور امبورطون. دونك هنايا يعني يعني بالنسبه للباكلينك كل ما كان داك الباكلينك عندك باكلينك دو كاليتي وعندك اوسي عندك كتلعب ما بين الكواليتي والكوانتيتي. في هذا لو كا هذا كهداك لو بيج رانك لو بيج رانك هو واحد السكور دارتو جوجل باش انها تقد انها نقولوا انها يعني تميز ما بين ما بين لي سيت شكون اللي قوي شكون اللي ضعيف شكون اللي موين غير ذلك. وهذا البيج رانك ما فريمون ما كيعرفوش الناس بزاف وتقريبا حتى واحد ما كيعرف كيفاش يحسو. مي Ahrefs و SEMrush كاين زوتي حاولوا انهم شركات كيحاولوا انهم يستيميليو شويه هاد يعني هاد لو بيج رانك. وكاين اللي كي باغ اكزومبل Ahrefs هنا كتعطينا لو دومين ريتين وكاين اللي كيعطي اوسي باغ اكزومبل SEMrush كيعطينا واحد لو سكور سي لو جو بونس سي لوتوريتي سكور. ما كاينش ديفيرونس بزاف ما بين لوتوريتي سكور ديال SEMrush وديال Ahrefs. المهم كي الهدف ديالهم واحد هو اننا نقربوا من نسيميليو شي شويه داك لو بيج رانك. دونك هاد البيج رانك باش نطلعوه كاين واحد الفاكتور كما قلنا مهم بزاف اللي هو الباكلينك. يعني الا ما عندناش باكلينك هاد الدومين ريتين ديالنا اللي هو قريب كما كنقولوا البيج رانك كيكون ضعيف. دونك اكزاكتومون باش ندخل شويه للديتاي يعني هاد لو دومين ريتين هذا اول حاجه باش يكون عندنا قوي خاص يكون عندنا دي باكلينك مي ماشي اي باكلينك. دونك ان باكلينك دو كاليتي هو ان باكلينك اللي كيكون بيرتينون مع الكونتوني ديال لاباج ديالك. خاص يكون متنوع ça veut dire شويه من باغ اكزومبل اون ارتيكل دو بلوغ كتصيفط لك ان باكلينك اوسي واحد لانيير ان بتي كومونتير ان بتي كومونتير مثلا باغ اكزومبل في واحد الفوروم الى غير ذلك. دونك هادو سون دي باكلينك اللي كيتجمعوا اللي خاصهم يكونوا اون دو فولو. الشرط الثاني خاصهم يكونوا اون دو فولو خاص يكون بيرتينون يكون اون دو فولو باسكو كاين جوج ديال لي تيب ديال لي باكلينك. كاين باش نزيد نوضحو اكثر كاين ان باكلينك اون دو فولو كما مكتوب معنا هنا اون دو فولو اي اوسي كاين ان باكلينك اون نو فولو. دونك جوجل كياخذ بعين الاعتبار بزاف هاد الباكلينك اون دو فولو. ابخي كاين ناس كيقولوا بلي راه هاد نو فولو ما بقاش عليه واحد العمده يعني جوجل ما كياخذش الاعتبار لهاد نو فولو. هادشي الناس اللي كتقول مي ابخي خرج واحد السيد ديال جوجل كيقول بلي ولاو كياخذوا الاعتبار بعين الاعتبار هاد لو نو فولو هذا مي سي با لو نيفو ديال لو دو فولو. كيبقى لو دو فولو هو الميور تو سامبلومون. لو دو فولو كتقول دو فولو سي تبع ليا هاد لو ليان. نو فولو ما تبعش لي هاد لو ليان مي كوميم جوجل ولا كياخذوا بعين الاعتبار حيت كيجيب واحد الشكل اللي هو طبيعي. يعني باش اننا يكون عندنا واحد البروفيل باكلينك اللي هو طبيعي. الباكلينك اللي كنجيبوهم على الناس كيدويو علينا ملي كندويو على ان باكلينك. يعني كاين ان سيت ويب اللي كيدوي علينا كيصيفط لينا واحد لو ليان سيدير ان باكلينك فيغ لو سيت ديالنا. دونك هنا سوا يكون اون دو فولو سوا يكون نو فولو مي اللي كنصح به الناس انه يكون اون نو فولو ويكون اوسي اون دو فولو ويكون بيرتينون. يعني داك لا تيماتيك فاش كيدوي فيها داك الباكلينك يكون كيدوز اوسي ان باكلينك في داك لا تيماتيك اللي كدير فيها يعني لاباج دو ديستيناسيون. اي اوسي خاص هو يكون عنده ان بون دومين ريتين. كما كنلاحظوا هنا ان شاك سيت ويب راه عنده واحد لو دومين ريتين اللي هو
هو هذا. دونك خص يكون عنده ابون دومين ريتين، خص يكون بيرتينون. اي اوسي يعني كنقول بيرتينون خصو يحاول كيدوي في ديك لا تيماتيك اللي كان ديالنا. بوركوا با يكون عنده ترافيك مزيان، يكون عنده ان نومبر دو مو كلي امبورطون، اي اننا نحاولوا ننوعوا ما بين لي ما قلنا ما بين لي دو فولو اي لو نو فولو، اي اوسي ننوعوا ما بين لو تيب ديال داك الباكلينك. كيقسموا شي مرات كيكون ان باكلينك باغ اكزومبل ان باكلينك ديال باغ اكزومبل كيجي من ان بلوغ، كاين واحد باكلينك غيجي من واحد الفوروم، كاين باكلينك اللي غيجينا من واحد الانوير اي اكسيتيرا. اي اوسي كاينين دي سينيو دو كونفيونس. هاد لي سينيو دو كونفيونس اللي دوينا عليهم هنا، دونك هنايا les signes de confiance, c'est YouTube, c'est Facebook, c'est tralala, c'est tralala. Donc, ce sont des signaux, ce sont juste des signaux de confiance. Je pense que c'est compté comme qui sont comme des no-followers, c'est-à-dire parmi les backlinks no-followers. Donc après, كما قلنا خصنا نحاولوا نلعبوا ما بين الكوانتيتي اللي كنا كندويو عليها دابا، الكواليتي كنا كندويو عليها دابا، والكوانتيتي c'est-à-dire les nombres de backlinks اللي غادي نديرو. D'accord. Donc, باش نزيد نفسر لكم اكثر فريمون باسكو يا بوكو دو شوز. دونك ايسي باغ اكزومبل هنا باش ان واحد لاباج هنا كنحاول نقارنوا ما بين ديك الاون بيج فاكتور اللي دوينا عليهم المره اللي فاتت، كنتو تشوفوا الفيديو اللي قبل. ابخي لي باكلينك كما كتلاحظوا باللي الاون بيج اوبتيمايزيشن فاكتور هما كيبقاو قلال، يعني ضعاف مقارنه بالباكلينك. يعني الباكلينك هو اهم حاجه كدار، مي فريمون الا ما كانش الكونكيرونس ما كنحتاجوش الباكلينك. مي الا كانت الكونكيرونس شي بلد اللي مثلا بحال لا فرنسا ولا ليتازوني ولا ذلك كنعاونوا بلي باكلينك. سينو الا كانت لا كونكيرونس في داك البلاد كثيره، في داك الموكلي كثيره، كنحاولوا نخدموا جوست يعني بل كنحاولوا نخدموا بالاون بيج اوسي كنعاونوا بالباكلينك. دونك هذا كيبين لكم جوست الفكره بان الباكلينك سي تري امبورطون بارابور الاون بيج اوبتيمايزيشن. سي هو اللي كياخذ بيدجي كثير وكياخذ الانرجي كبيره بزاف. دونك كيما قلنا كنحاولوا اننا نكونسونطريو الانرجي ديالنا على الباكلينك، كنديروا ان بيدجي ديالنا، كنديروا كاين بزاف ديال لي ميثود باش كنجيبوا الباكلينك. دونك كاين الجيس بوستين، كاين بزاف ديال لي ميثود تقدروا تقلبوا عليهم الى غير ذلك، ونقدر ان شاء الله نشرحهم لكم في لي فيديو الجايين ان شاء الله. مي برينسيبالمون خصكم جوست تعرفوا لو كونسيبت بلي الباكلينك كيبقى مهم مع الكونتوني. يعني ما كنقولش باكلينك بوحدو، مي اوسي الكونتوني ولي زيليمون اللي دوينا عليهم في الفيديوهات اللي فايتين. دونك وكما قلنا بلي ان الباكلينك كيكون سوا ان باكلينك فيغ لو دومين نيم اللي كنخدموا يعني لا نوتوريتي ديال لا مارك، وكاين اوسي ان باكلينك اللي كنخدموا به الموكلي. دونك هنايا الموكلي باش نبوزيسيونيو ديك الموكلي في جوجل. سينون كاين واحد الباكلينك اللي كنخدموا به لا نوتوريتي، وانا كنصح ديما انك البروفيل الباكلينك اول حاجه في داك لو دومين نيم يكون قوي. ابري فو بوفي باسي les mots-clés, où vous pouvez positionner des mots-clés des pas spécifiques. Donc ça c'est pas grave. Après كما قلنا ملي كنختاروا الباكلينك ديالنا وكنديروا البروسيس وكنختاروا لونكراج الى غير ذلك، وكنقلبوا على لي بروسبي ديالنا سوا بايون سوا غراتوي سوا avec par exemple le guest posting ou bien plein de méthodes اللي كاينين دابا sur internet. Vraiment, vous pouvez faire, ou bien vous pouvez lancer les campagnes comme des prospection, ou dire la relation مع الناس اللي غتعطيهم الباكلينك ولا négociation اللي كنغيبيعو. انا ما كنصحش فريمون نشراو البيع، فريمون سي با بون. اي اوسي دونك هذا هو هادو هما لي زيتاب اللي كاينين. ابري كتبقى واحد ليطاب اللي ما دويناش عليها، سي ديزافوي لي باكلينك توكسيك. Ça veut dire كاين كيكونوا دي باكلينك اللي هما توكسيك اللي كيكون عندهم ان دومين ريتين اللي طايح، يعني كيكونوا دي باكلينك اللي كيجيو من عند ناس واحد اخرين. لكن سيرتو واحد الباكلينك اللي هو توكسيك، الهدف ديالو ماشي يزيدك سيتادير اون كلاسمون، مي كيعودك في لو كلاسمون. هنا كان عندنا واحد لوتي سميتها ديزافاو جوجل ديزافاو. vous pouvez chercher ça جوجل ديزافاو جوجل سيرش كونسول ou bien جوجل ديزافاو ديال جوجل. هنا كتحاول انك تكونيكتا بجوجل سيرش كونسول ديالك، اي ابري هاد كتليستي داك لي باكلينك. باغ اكزومبل نقدر ندير واحد ليكزومبل، باغ اكزومبل ايسي سو سون لي باك دون مي ريفيرونسي لي باكلينك. ابري اون بو ليستي دوك لي باكلينك اللي عندهم واحد لو دومين ريتين اللي هو طايح.
suis désolé ici. Il est en train de chercher. Donc par exemple هنايا عندنا دي باكلينك اللي هما avec un dominating اللي طايح بزاف كون فواي ici. Donc هادي باكلينك هادو il y a واحد la possibilité كبيرة que هادي باكلينك ce sont des backlinks toxiques, mais il faut toujours vérifier واش هادي باكلينك ce sont des backlinks toxiques ou bien non. Juste regarder la page, le contenu leader, l'ancrage. Vraiment c'est juste avec l'ancrage. L'ancrage vous pouvez aussi définir واش داك الباكلينك واش toxique ou bien non. Avec l'ancrage il est là, d'accord. Mais toujours le premier truc à faire c'est de classer avec le domain rating vers vraiment de 0, bien 0,1, 0,2, ce sont des backlinks vraiment de spam. Et il faut toujours vérifier par exemple le nom du site web comme ça c'est un backlink de spam. Ou bien tu peux regarder un domaine qui اللي ما معروفش مزيان غير هذيك تقدر تحسبو كان domaine de spam ou bien un backlink de spam. Après احسن وسيله هو انك تدخل للباكلينك وتشوف le contenu ديال الباكلينك et l'ancrage اللي باش مصيفط لك. Donc comme ça غادي تعرفوا اكثر. Donc sinon تقدر تدخلوا بحال comme ça كيقول لك الباكلينك اللي صيفط لك هذا السيت هذا et l'ancrage, et vous pouvez vérifier l'ancrage il a بالك approprié مزيان. Sinon تقدروا تدخلوا le site ديالو تفيريفيو واش باكلينك c'est de la qualité ou bien c'est juste du spam. Après ملي كتجينيري واحد كدير واحد الاكستراكت كتاكسبورتي لا ليست ديالك كتصيفط على جوجل سيرش كونسول اللي كيعطي يعني لي زوردر ديالو باش ما يكونتيش دوك لي باكلينك ويحسب جوست لي باكلينك اللي انت خدمتي عليهم. دونك هادشي اللي كاين. طولت عليكم شي شويه مي سي الباكلينك وخاصنا نكونوا فاهمين بلي راه جوست ديفينيسيون جلوبال مي راه فيه بزاف ما يدار فيه خدمه كثيره. دونك هادشي اللي كاين. ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غندويو على لا بارتي تكنيكال SEO. دونك تحياتي.